بعد الاحتلال البريطاني لفلسطين، تشكلت عام 1918 الجمعية الإسلامية المسيحية الفلسطينية في يافا لتنظيم الشباب الفلسطيني، وتكررت التجربة في معظم المدن الفلسطينية حتى بلغ عدد الجمعيات 15 جمعية. تأسست جمعية الفدائية بين عامي 1918 و 1919 بزعامة محمد الدباغ من يافا، وهي جمعية سرية عملت على استمالة العناصر العربية في الشرطة البريطانية لينضموا للمقاومة أو يسهلوا عملها، وكذلك حرضت الفلاحين الفلسطينيين والعشائر البدوية في الأردن على الثورة، واشترت السلاح وجمعت المعلومات عن قادة الصهاينة والضباط الإنجليز الموالين لهم، واهتمت ببعض المدارس وشرعت بالأعمال العسكرية ضد الاحتلال البريطاني والمستوطنات الصهيونية. من أبرز عملياتها الهجوم على مستوطنة تل حاي في الأول من آذار عام 1920، والذي أدى لمقتل 9 صهاينة بينهم الضابط جوزيف ترامبلدور الذي يعتبر بطل قومي عندهم. بعد سنتين تمكن الإنجليز من القضاء على الجمعية، لكن استمر نشاط بعض أعضائها خلال ثورة يافا وموسم النبي موسى. عمل الإنجليز الصهاينة على خلق فتنة بين المسلمين والمسيحيين عن طريق تأسيس الجمعية الإسلامية الوطنية في حيفا على يد الصهيوني حايم كالفارسكي، الذي عين على رأسها يونس الخطيب بإعاز من عبد الله بن الحسين. لم تستمر الجمعية سوى 3 شهور، فقد كشفها شكري قطان وفضح دورها المشبوه. أسس القيادي الصهيوني جابوتينسكي الجمعية العربية اليهودية أو جمعية التآخي العربي اليهودي من أجل ضرب الجمعيات الفلسطينية، ولكنه فشل في ذلك بسبب الوعي الفلسطيني. سجن عيد الصانع الترباني من بئر السبع بتهمة حيازة الأسلحة التي كان قد جمعها من مخلفات الحرب العالمية الأولى، لكنه فر من السجن وأصبح مطاردا للاحتلال الإنجليزي. شكل الترباني الذي لقبه الإنجليز هبوب الريح مجموعة مسلحة تضم 20 مقاتلا من أقاربه وأصدقائه، استهدفت قوات الجيش والشرطة البريطانية من جنوب فلسطين إلى البتراء في الأردن. استمر نشاطها حتى استشهاده عام 1932. لم تكتفي المجموعة بمهاجمة الأرتال والدوريات الإنجليزية المارة في المنطقة، بل هاجمت مراكزهم الثابتة واقتحمت استحكاماتهم القوية. من أقوى عملياتهم تدمير القاعدة الجوية البريطانية في عوجة الحفير. سعى الإنجليز لتمزيق الشعب الفلسطيني، ومن ذلك إنشاء الحزب الزراعي أو حزب الزراع الفلسطيني، الذي نجح في بث الفرقة والشقاق بين الفلاحين والمدنيين، ولقت دعوته رواجا كبيرا في منطقة نابلس. انتهى الحزب بقتل زعيميه فارس المسعود وموسى هديب. أسس الحزب الشيوعي الفلسطيني بعد انشقاق كوادره عن حزب العمال الاشتراكي في فلسطين، وهو حزب صهيوني. حصل الانشقاق نتيجة لثورة يافا. من مؤسسيه رضوان الحلو وفؤاد نصار وإيميل حبيبي. شكلت بريطانيا الحزب الوطني العربي بقيادة سليمان الفاروقي، حيث ضم الحزب خصوم المفتي أمين الحسيني في ظل ازدياد نفوذه بعدما تولى منصب رئيس المجلس الإسلامي الأعلى. سرعان ما انتهى الحزب بعد انكشاف تبعيته لبريطانيا. قام عبد اللطيف صلاح وعادل الزعيتر بتأسيس حزب الأهالي الفلسطيني في نابلس بعد وفاة رئيس بلدية نابلس الشيخ عمر الزعيتر. قاوم الشيخ عز الدين القسام الذي انحدر من بلدة جبل السورية الاحتلال الفرنسي، فحكم عليه بالإعدام غيابيا. لذلك هرب إلى فلسطين مستغلا العداء بين فرنسا وبريطانيا، وسكن في حيفا. بدأ هناك بتشكيل تنظيم مسلح سري عام 1925، وعد لثورة شاملة في فلسطين تقتلع بريطانيا والمشروع الصهيوني. تكون تنظيمه من خلايا مسلحة، كل واحدة تضم 5 أفراد، ويجب على كل منهم أن يساهم بمبلغ مالي من أجل شراء السلاح. يضاف لها وحدة للتدريب، ووحدة لشراء السلاح، ووحدة للتجسس على الإنجليز والصهاينة، ووحدة خارجية للاتصال مع الدول، ووحدة لجمع التبرعات المالية، ووحدة من العلماء لتحريض الأهالي على الثورة. كان القسام ينتقي رجاله بعناية بالغة، لذلك لم يتجاوز عدد مقاتلي تنظيمه 200 مقاتل عام 1935، أي بعد 10 سنوات من تأسيسه. خلال ذلك نفذ رجالات القسام عدد من الهجمات ضد العدو، من بينها مهاجمة مستوطنات مرج ابن عامر ونصف نقطة حراسة مستوطنة نهلال بعبوة ناسفة أدت لسقوط حراسها ال4 بين قتيل وجريح. كانت خطة التنظيم أن يتخذ منطقة جنين قاعدة لانطلاق الأعمال الثورية، وتبدأ الثورة بسيطرة مجموعاته على المقر الحكومية في حيفا واغتنام أسلحتها، ثم تأجيج الثورة في عموم فلسطين.
أثناء تنقلهم في منطقة جنين اعترضتهم دورية شرطة بريطانية فاشتبكوا معها وقتلوا أحد الضباط، حينها طاردتهم القوات البريطانية وحاصرتهم في أحراش يعبد. كانت المجموعة تضم 25 مقاتل على رأسهم الشيخ عز الدين القسام، وتحاصرهم قوات تزيد على 1000 مقاتل مدعومين بالطائرات والدبابات والمدافع، فقال مقولته الشهيرة: إنه لجهاد نصر أو استشهاد. وقاتل حتى ارتقى شهيدا بعد 7 ساعات من القتال، بينما قتل من العدو 15 جندي وجرح العشرات. بعد هذه الضربة الموجعة للتنظيم انتشر رجاله في كافة أنحاء فلسطين مشعلينها بحرب عصابات، التي بدأت بكمين للشيخ فرحان السعدي وهو من رفاق القسام على طريق طول كرم نابلس، أدى لهلاك 3 صهاينة. أسس الحزب الحر الفلسطيني في يافا من قبل بعض السياسيين والتجار أمثال رفيق الحسيني وعبد الرؤوف البيطار وألفريد روك، وذلك بسبب الخلافات بين الأحزاب السياسية الفلسطينية. بدأ تشكيل فروع فلسطينية لجمعية الشبان المسلمين التابعة للإخوان المسلمين، التي أنشأها محب الدين الخطيب وعبد الحميد سعيد في مصر، وأدى نشاطها لتحفيز الأوساط المسيحية والقومية للانخراط في العمل السياسي. ضعف تأثيرها في فترة الثلاثينات بسبب تصاعد الأحزاب الفلسطينية. ألفت كتلة القوميين العرب في فلسطين على يد قسطنطين زريق وفريد السعد وعز الدين الشوا وغيرهم، وفي العام 1937 اندمجت مع القوميين في لبنان لتشكيل حركة القوميين العرب. شكل الدرزي أحمد طافش من صفد جماعة الكف الأخضر التي تكونت في البداية من 27 مقاتلا، لكن سرعان ما انضم لها المقاتلون من المناطق المجاورة وكذلك ثوار من سوريا ولبنان. أبرز عملياتها مهاجمة الحي اليهودي في صفد. انتهى نشاطها باعتقال أحمد طافش أواخر العام 1930. تأثر أحمد الحمود أبو جلد من طمون، والذي يعمل عتالا في ميناء حيفا، بخطب الشيخ السوري عز الدين القسام، فعاد إلى نابلس متصلا بصديقه صالح مصطفى العرميط من بيته ومجموعة من الرفاق الذين حملوا السلاح ضد الاحتلال الإنجليزي وأقاموا شبه دولة فوق جبال نابلس. شرعت المجموعة بمهاجمة الإقطاعيين والإثرياء المتعاونين مع الإنجليز والصهاينة وسلبهم أموالهم ثم توزيعها على الفقراء. بعدها بدأت المطاردة المتبادلة بينهم وبين الشرطة البريطانية، حيث أعدوا لها الكمائن وقطعوا الطرق الرئيسية، فأصبحت بريطانيا تحسب لهم 1000 حساب. بعد 4 سنوات تمكنت القوات البريطانية من إلقاء القبض عليهما ونفذت فيهما حكم الإعدام. أسس حزب الاستقلال الفلسطيني في القدس بقيادة محمد عزت دروزة بسبب السياسة المهادنة التي اتبعتها القيادات الفلسطينية. أصدر الحزب مجلة العرب بإدارة عجاج واهد. عانت الساحة السياسية الفلسطينية من فراغ بسبب عدم تلبية القيادات مطالب الشعب الفلسطيني، لذلك تشكلت الأحزاب السياسية، وكان منها حزب الدفاع الوطني الذي أسسه راغب النشاشيبي وأسعد الشقيري وسليمان طوقان وغيرهم، وكان مقره في مدينة يافا. شكلت عائلة الخالدي حزب الإصلاح العربي في القدس، وتولى رئاسته كل من حسين الخالدي ومحمد أبو خضرة وشبلي الجمل. أسس آل الحسين الحزب العربي الفلسطيني في إطار تنافسهم السياسي مع آل النشاشيبي، وشارك في تأسيسه جمال الحسيني وقاسم النمر وحسن أبو السعود. عمل الحزب على إنشاء فرق الفتوة وكذلك منظمة الجهاد المقدس التي قادها عبد القادر الحسيني. تشكل حزب الكتلة الوطنية في نابلس على يد عبد اللطيف صلاح وعبد الفتاح طوقان. أسس حزب مؤتمر الشباب العربي في مدينة حيفا على يد راسم الخالدي، وتولى الحزب العناية بالأماكن المقدسة ورعاية أسر الشهداء خلال الثورة الكبرى. بعد استشهاد الشيخ عز الدين القسام تأسس حزب الائتلاف الوطني من اتحاد جميع الأحزاب السابقة لتنظيم الثورة ضد الاحتلال الإنجليزي. خلال الثورة الكبرى شكلت مئات الفصائل المسلحة الفلسطينية في كل قرية ومدينة من شمال فلسطين حتى جنوبها. تراوح عدد مقاتلي كل فصيل بين 10 إلى 100 مقاتل، منها من عمل بمفرده أو اتبع توجيهات قيادة الثورة التي تألفت من عبد الرحيم الحاج محمد وهو القائد العام للثورة وقائد فصائل منطقة شرق طول كرم، وعارف عبد الرازق قائد منطقة غرب طول كرم، وعبد القادر الحسيني قائد منطقة القدس، وعبد الحليم الجولاني قائد منطقة الجنوب، وحسن سلامة قائد منطقة اللد، وعيسى البطاط قائد منطقة الجليل. ومن القيادات الفاعلة في فصائل الثورة يوسف أبو درة وأبو إبراهيم الكبير وأبو إبراهيم الصغير، وهم من جماعة القسام. بلغ عدد مقاتلي الفصائل الثورية قرابة 3000 مقاتل، ازدادوا لاحقا إلى 15000.
شكلت بريطانيا فصائل السلام لاختراق الثورة الكبرى، وبلغ عدد مقاتليها 500 عنصر كان دورهم اعتقال وقتل ومطاردة الفصائل الفلسطينية حتى خمدت الثورة عام 1939. من قيادات هذه الفصائل فخر النشاشيبي وفخري عبد الهادي اللذان تم تصفيتهما لاحقا. ظهر فرع جماعة الإخوان المسلمين في القدس ورأسه الشيخ عبد الباري بركات.